السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ونتمنى تكونوا كتستافدوا معنا، وان شاء الله يا ربي نكونوا عند حسن ظنكم. Aujourd'hui, on va faire une petite révision pour les alphabets et pour les lettres qu'on a fait. ان شاء الله غادي نديروا اليوم مراجعه لي زالفابي ومراجعه لي لتر اللي درنا اللي سبق ديجا درناهم. اول حاجه نبداو بلي زالفابي. علاش كندير لكم لي زالفابي؟ لان حتى نتوما هاد الطريقه خصكم تعتمدوها مع وليداتكم، ديروا لهم قبل ما تبداو اي درس، ديروا لي زالفابي تذكير بهم وتذكير بلي لتر اللي درتو قبل. وحبذا لو انكم تكتبوا لهم هاد لي زالفابي في شي ورقه، في شي ورقه تكون بيضاء، تخليوها ديما معلقه عندكم فين ما تبغيو تبداو اي درس جديد، ديروا لهم تذكير. وحتى هاد لي لتر هادو فين ما تبغيو تبداو اي درس جديد واي لتر جديده، ديروا ريفيزيون بالنسبه لهاد لي لتر اللي نتوما سبقوا درتوهم. غنبداو A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Alors, من بعد ما نديرو ريفيزيون لي زالفابي كاملين، نحاولوا نديرو ريفيزيون بالنسبه لي فويال ولي لتر اللي نتوما درتوهم قبل. دونك لي فويال سون A O I E U. لا لتر اللي درنا قبل لا لتر B majuscule, la lettre B minuscule. B avec A, ba. B avec O, bo. B avec I, bi. B avec E, B. B avec U, bu. Et on a fait aussi la lettre N et la lettre N majuscule, la lettre N minuscule. N avec A, na. N avec O, no. N avec I, ni. N avec E, ne. N avec U, nu. La lettre L majuscule, la lettre L majuscule, la lettre L minuscule. L avec A, la. L avec O, lo. L avec I, li. L avec E, le. L avec U, lu. Et on a fait la lettre M. M majuscule, M minuscule. M avec A, ma. M avec O, mo. M avec I, mi. M avec E, me. M avec U, mu. دونك نحاول نقرب لكم هاد الورقه هذه باش تشوفوها، باش تشوفوا الطريقه اللي كتبتها بها. فوالا. الو من بعد ما درنا تذكير بلي زالفابي وبلي لتر اللي كنا ديجا درناهم، هما هادو، غادي نمشيو دابا باش نديرو لا لتر جديده. غنديرو دو لتر اللي هما جداد. كما قلت لكم انا كنحاول ندير لكم دو لتر في كل فيديو باش هكا نسرعوا وندير معكم كاع لي لتر افيك لي فويال. Aujourd'hui on va faire la lettre C et la lettre D. Pourquoi la lettre C؟ لان لا lettre C شويه صعيبه، كتبدل في لا برونونسياسيون، كتبدل في النطق. غنديروا لا lettre C ومعها لا lettre D. كيف ما قلت لكم من بعد ما نديرو ريفيزيون لي زالفابي ولا لتر اللي درنا، ندوزو باش نديرو اون نوفيل لتر اللي هي لا لتر دي. لا لتر دي بنفس الطريقه اللي وريتكم في الفيديو السابق، كنديرو لا لتر دي ماجيسكول، لا لتر دي مينيسكول. نبقاو مع وليداتنا واحد شويه تيحفظوا لينا بان هذه راه لا لتر دي ماجيسكول، هذه راه لا لتر دي مينيسكول. نعاودوها معاهم ما فيها باس، وندوزو باش نكتبو لا لتر دي افيك لي فويال. لا لتر دي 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 دي. لي فويال هما بلا ما نعاودو نكتبوهم، هما مكتوبين عندنا هنا لي فويال ا او اي او يو. دي افيك ا، D avec O, D avec I, D avec E, D avec U. D avec A, ça se prononce da. D avec O, ça se prononce do. D avec I, di. D avec E, de. D avec U, du.
D avec A, da. D avec O, do. D avec I, di. D avec E, de. D avec U, du. كنديرو مع وليداتنا هاد الطريقه هادي حتى كيعرفوا لينا لا lettre D avec A ça se prononce da. D avec O ça donne do. D avec I ça donne di. D avec E ça donne de. D avec U ça donne du. نتاكدوا ان ما بقاش عندهم هذا المشكل. ندوزو غادي نديرو لهم الطريقه الاخرى اللي وريتكم. المراحل اللي نتوما بديتو كتحفظوهم معايا. ليطاب الثانيه ولا المرحله الثانيه اللي غادا تجي من بعد هاد ليطاب هادي هي ملي غادي نخلطوا لهم بزاف ديال لي ليتر ونخليهم يتعرفوا على لا ليتر اللي حنا درناها لهم جديده اللي هي لا ليتر دي. دونك شنو نطلبوا منهم؟ كولوري لا ليتر دي. كولوري لا ليتر دي. كولوري هي لون قلتها. نقلبوا خليهم يقلبوهم على لا ليتر دي ويلونوها لينا. لا ليتر دي فوالا لا ليتر دي. كنكتبوا لهم بزاف ديال الحروف ونخليهم يتعرفوا هما على لا ليتر اللي كنديروها اليوم باش نتاكدوا بانهم غير كيشوفوها فشي بلاصه كيعرفوها راه هي لا ليتر دي. دابا غادي ندوزو للمرحله الثالثه. كما قلت لكم هذه هي ليطاب الثالثه اللي غادي نديرو مع الوليدات. ها هي كما كتشوفوا كتبت هنا ديمو دات. بالنسبه اللي ما كيعرفش ما هي دات هو التمر. لي دات التمر. جودي دكتور. كنكتبهم ماجيسكول ومينيسكول لاننا حنا هنا درنا لوليداتنا غيتعرفوا على لا ليتر ماجيسكول ولا ليتر مينيسكول. خاصهم يمشيو يدوروا لينا على لا ليتر دي. فنطلبوا منهم انتور لا ليتر دي. انتور لا ليتر دي. لا ليتر دي غيمشيو هما غيقلبوا في دات غيلقاو لا ليتر دي. هنا عاوتاني غيلقاو لا ليتر دي مينيسكول. غيمشيو يقلبوا في جودي غيلقاو لا ليتر دي ماجيسكول وخصهم يلقاوها مينيسكول. يمشيو هنا عاوتاني غادي نتعرفوا على لا ليتر دي ماجيسكول وخصهم يتعرفوا عليها مينيسكول. دونك فين ما تبغيو ديروا شي ليتر جديده شي حرف جديد تبداو معاهم اول حاجه لا ليتر ماجيسكول لا ليتر مينيسكول تعاودوها معاهم حتى تعرفوا عليها. كدوزو من بعد كديروا لهم لا ليتر افيك لي فويال. من بعد المرحله اللي كتجي من بعد هذه هي كديروا لهم بزاف ديال لي ليتر كتخلطوا لهم معاهم لا ليتر دي. كتطلبوا منهم يلونوا لكم لا ليتر دي فين كاينه يقلبوا عليها يلونوها. المرحله الثالثه اللي كتجي كتكتبوا لهم ديمو كلمات فيهم لا ليتر دي في الاول في الوسط في الاخر فين ما هما خصهم يتعرفوا عليها ماجيسكول او مينيسكول. بون دابا غادي نمشيو نديرو لا ليتر سي اللي هي شويه صعيبه واحد شويه على الوليدات. خصكم معاهم شويه الخطر لانها كتبدل ليها البرونونسياسيون ديالها كيتبدل النطق ديالها مره مع دي فويال حنا غادي نشوفوه. كما شفتوا معنا درنا لا ليتر دي. دزنا دابا باش نديرو لا ليتر سي. لا ليتر سي انا كتبت لكم كاع لي زيتاب هنايا باش هكا تزيدوا عاوتاني تحفظوا هاد لي زيتاب هادو كاملين هاد المراحل هادو باش تعلموا كيفاش تخدموا مع الوليدات. الوغ لا ليتر سي كيتبدل شويه ما كتبقاش بحال لي ليتر الاخرين. لا ليتر سي سي افيك ا سو برونونس كا. سي افيك ا كا. سي افيك او كو. سي افيك اي سي. سي افيك او سو. سي افيك او كو. فين كنطقو سي كنطقوها سي افيك اي سي افيك او. دونك قبل ديروا لهم لا ليتر سي ماجيسكول لا ليتر سي مينيسكول يتعرفوا عليها يدخلوها لراسهم فين ما يشوفوها يعرفوا هذه لا ليتر سي ماجيسكول وهذه لا ليتر سي مينيسكول. من بعد دوزو ديروا لهم لا ليتر سي افيك لي فويال. سي افيك ا كا. سي افيك او كو. سي افيك اي سي.
C avec E. C avec U. Q. نعاود. C avec A. K. C avec O. Pardon. C avec O. K. C avec I. Si. C avec E. C. C avec U. Q. Alors, ندوزو المرحلة الثانية اللي غادي نكتبو فيها بزاف ديال الحروف، بزاف ديال لي لتر، وغادي نكتبو وسط منهم لا لتر سي، وخصهم هما يتعرفوا على لا لتر سي ويلونوها. نطلبوا منهم كولوري لا لتر سي، يمشيو هنا في جي سي، فوالا لا لتر سي خصهم يتعرفوا عليها يلونوها او ان سي، فوالا لا لتر سي. داكوغ، هذه ليطاب الثانيه. ليطاب الثالثه ولا المرحله الثالثه هو غادي نكتبوا لهم دي مو كلمات، وهما غيقلبوا في وسط هذوك الكلمات خصهم يلقاو لينا لا لتر سي. هنا ايسي سيترون، شنو نطلبوا منهم؟ انتور لا لتر سي. سيترون غادي ندوروا لينا على لا لتر سي. سيترون غيدوروا عليها ماجيسكول وغيمشيو ويقلبوا عليها مينيسكول. كارطابل، باردون، هنا كارطابل. غادي ندوزو لهنا، عندنا كارطابل، خاصهم يمشيو يتعرفوا على لا لتر سي، واخا كتنطقيها هكا راه خاصهم يتعرفوا عليها ويدوروا عليها سي. وهنا عاوتاني غيمشيو غادي نلقاوها مينيسكول كارطابل. غادي ندوزو لهنا غوسيت، خاصهم يقلبوا عليها. هنا غوسيت كاينه في الوسط، غوسيت لا لتر سي، لا لتر سي، فوالا كارطابل غوسيت. بون، ليطاب الاولى نعاودهم. ليطاب الاولى هو المرحله الاولى غادي نديروا لا لتر سي ماجيسكول، لا لتر سي مينيسكول. المرحله الثانيه لا لتر سي افيك لي فويال. المرحله الثالثه غادي نتخلطوا لهم دي لتر مع لا لتر سي، خصهم هما يتعرفوا على لا لتر سي. ليطاب الثالثه ولا المرحله الثالثه هو غادي نكتبوا لهم كلمات وسط منهم لا لتر سي، هما خصهم يلقاو هذيك لا لتر سي ويدوروا عليها. من بعد كدوزوا للكتابه، خصهم يتدربوا على لا لتر سي يبداو يكتبوها. واحد الحاجه مهمه، منين ديروا لهم لتر جديده ما فيها باس تزيدوا تكتبوها لهم هنايا حتى هي. اليوم درنا لا لتر دي، نكتبوا لا لتر دي افيك لي فويال، تحت منها لا لتر سي افيك لي فويال، باش منين نجيو نديروا الدرس جديد نديروا ريفيزيون ولا تذكير بهذوك لي لتر اللي درنا قبل افيك لي فويال. دابا غادي ندوز باش نديروا شويه الحساب مع الوليدات، لانهم غادي ينساو الا ما درناش معاهم الحساب غينساو لينا. نبداو معاهم غير من السهل وحنا طالعين على حساب الوليدات، ما نكثروش عليهم، نديروا لهم غير 2 الارقام، 3 الارقام، 4 الارقام على حساب كل وليد والقدرات ديالو. انا غندير لكم دو 1 جوسكا 10 من 1 حتى ل 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. نتوما حاولوا تدوروا ليهم على كل رقم باش ما يخلطوش بيناتهم. وتا هاد الطريقه هذه حاولوا تكتبوها لهم في ورقه. فين ما تبغيو تبداو معاهم الدروس ديروا لهم تذكير باي حاجه درتوها قبل، ديروا سواء بلي زالفابي، بلي لتر، افيك لي فويال، بالارقام، اي حاجه درتوها ديروا لهم تذكير بها. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. في الاول الوليدات راه كيحفظوهم غير بالسمع، كيحفظوا لي نومبر غير بالسمع، الارقام
غير بالسمع، ما كيحفظوهمش، ما كيعقلوش عليهم. تقدر تكتب له 5 ما يعرفهاش، ولا تكتب له 6 ما يعرفهاش، ولكن راه حافظهم، حافظ من 1 حتى ل 10 مثلا. في الاول كيحفظوهم لينا غير بالسمع كيف ما قلنا، ومن بعد كنبداو نكتبوا ليهم كنديروا لهم بحال كنديروا درس. انا من بعد غندير لكم هذا الشيء هذا ان شاء الله غادي تشوفوه، بحال كنديروا لهم لا لترو كما درنا اليوم لا لترو دي ولا لترو سي. نقدروا نديروا لهم نهار نديروا فيها لو نومبر نهار نديروا لهم غير لو نومبر حتى يعقلوا عليه، يعرفوا هذا راه وهذا راه 2. ولكن في الاول حفظوه لهم غير بالسمع. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 يحفظوهم في الاول غير بالسمع، وانتم غاديين معاهم شويه بشويه. دونك الفيديو ديالنا سالا، نتمنى نكونوا كنفيدوكم شويه. ما تنساوش اللي مازال ما تابوناش في القناه يتابونا، يفعل الجرس، وتهلاو في راسكم. باي باي.